يعني كاين المعقول في هذا الشباب، هذا جد مهم. وكذلك بما ان الحزب ديال التجمع الوطني الاحرار هو الذي يترأس الحكومه، فالاستاذ جميل يمكن ان يكون مقتنع بان هناك يعني ايجابيات، بان هذه الحكومة قامت بالكثير، راه ما يمكنش ينتمي، لان الانتماء ديال الاستاذ الجامعي لهذه الشبكة ديال الاساتذة التجمعيين، فكذلك هو يتحمل المسؤولية ديال النتائج ديال الحكومة. والحمد لله ان يوما على يوم فالاساتذه على الصعيد الجهوي فهم يتزادوا بكثرة. لماذا؟ لان هناك نتائج ايجابية ديال الحكومة التي يترأسها التجمع الوطني للاحرار برئاسة السيد الرئيس عزيز أخنوش، وهذا جد مهم. فالحمد لله بدينا بالعشرة، دابا نحن تقريبا واحد اكثر من 100 استاذ جامعي ينتمون الى هذه الشبكة، جميع التخصصات في جميع التخصصات وكفاءات. الحمد لله السيد الرئيس، اذا اطمئن اننا يوم على صعيد الجهة، اطمئن السيد الرئيس السيد الوزير والرئيس الوطني للشبكه على ان هناك تزايد ديال السادة الاساتذة للانتماء لهذه الشبكة، وهذا يدل على النتائج الايجابية ديال الحكومة.